السلام عليكم ورحمة الله إخوان، تحياتي لكم. كنشكركم على الدعم ديالكم. نتمنى اللي شاف هذا الفيديو يدير لنا abonner ويدير لنا j'aime. اليوم غادي نشرحوا كيفاش تسوق طوموبيل اوتوماتيك. كنديماريو، كنوركو على ال frein اولا، كنوركو على start، كنديماريو. الحروف اللي كيتواجدوا هنا، هنا ال R اللي هي marche arrière، هنا ال N اللي هي normal، هنا D اللي هي drive باش كنمشيو. ما كايناش عندنا D plus وما كايناش ال S moins. هادي semi-automatique ماشي اوتوماتيك، هادي semi-automatique. شنو الفرق ما بين ال automatique وال semi-automatique؟ الاوتوماتيك ما كيكونش فيها disque l'embrayage، ما كيكونش فيها kit l'embrayage اللي كيتكون من disque وال plateau وال bielle و volant moteur. هذه الاوتوماتيك. اما الاوتوماتيك كيكون فيها ال disque وفيها البلاطو وفيها ال volant moteur وفيها ال bielle، ولكن كتكون robotisée. robotisée هو اللي كيدير داك الدور اللي كديرو انت ب l'embrayage. يعني هذا هو الفرق ما بين ال automatique semi-automatique. كيفاش تسوق هذه؟ تقدر ترجع manuel، semi-automatique تقدر ترجعها manuel. ها هي ال M manuel، يعني تبقى تبدل بوحدك بهاد هاد ال plus اللي عاطينك هنا، تقدر تبدل به بوحدك، يعني تبدل المستويات ديال السرعه، première، deuxième، troisième وانت غادي. الاوتوماتيك ما تقدرش تبدل، يعني كتبدل بوحدها. في stop نحاولوا لو وقفنا بالاوتوماتيك، لو وقفنا في stop ما نبقوش موركين على سميتو، ما نبقوش نخلوها في ال D. الا كنا واقفين في stop ما نخلوهاش في ال D، دائما نحاولوا نديروها في parking. هنا في parking، انا كنشرح لكم دابا، هادي semi-automatique، هادي ماشي مشكل تخليها في ال D ولا تخليها في سميتو. يعني ال robotisé هو اللي كيدير الدور ديال اللي كديرو انت ب l'embrayage. في الاوتوماتيك ما عندكش robotisé، يعني كيبقى الضغط على ال processeur. دائما كتلقى تحت الزيت، كتلقى تحت منها الزيت، هذا كيكون ناتج على ديك الوقفه. كنكونوا واقفين ومخلين رجلينا على ال frein، شادين الطوموبيله بال frein ودايرينها في ال D. يعني الا بغينا نوقفوا في الاوتوماتيك نخلوها في ال parking. هنا ما عندناش مشكل، واخا نخلوها في ال D ونوقفوا ماشي مشكل. ال robotisé كيدير الخدمة ديالو باش يتفادى الضغط على volant moteur وعلى disque l'embrayage. فاش كتلقى D، D plus، وفاش كتلقى ال S، ال S moins، ال S كتعني sport، يعني كيولي كتزاد ال consommation، نسبه ال consommation في الطوموبيل. فاش كدير ال S كتولي rapide الطوموبيل. ف هنا sport، ها فين دايرين لك sport، دايرينها بوطونه بوحدها، ما دايرينهاش مع levier de vitesse. هذه sport ما دايرينش ليها ال S. في الاوتوماتيك كتلقى sport، كتلقاها هي ال S ولا ال S moins ولا ال S plus على حسب كل طوموبيل. وتحياتي للجميع اللي شاف الفيديو ديالنا يتابونا معنا ويشجعنا ب les likes وب les commentaires، وتحياتي للاخوان.